الآن بعدك من تريد تقول كلام حلو تخجل وتحمر. أنصحك لا تلعب ويا الصغار وتدور عليهم. أنا رجال أشتغل الطريق روحي. بس هذا الدعم مالتك على الكل، مو علينا احنا، مو علينا احنا. إذا تريد تدور، دور على الكبار، قصدي دور على الحوت الكبير. السياسة لها خصوصيتها وما تقدر تقنع العالم كله. هذا عاصم وابنه الجرو والسغل المامة. أعتقد جو الصداقة والشفافية اللي حكيتوا عنه تحول إلى محاكمة. دلوقتي تخربين حيلتك، اللي يهمك هو نعمة وبس. توصلي اكثر، الله يخليك. لا، ما حسيت، توصلي اكثر. جاي توصل. راح اسولف كل اللي تريده، بس بالبداية عندي شرط لازم تقبله. ابن الباشا على MBC العراق، رمضان يجمعنا.